المشاهدون الأفاضل، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية استهلوها بالعناوين. جهود للسيطرة على مرض السل. امتلاء حفائر أفعبت بالمياه. نفوق حوت في جزيرة فاطمة. رئيس نيجيريا يشير إلى مقتل 76 قتيلا جراء غرق قارب. رئيسة تايوان تقول إن المواجهة العسكرية مع الصين ليست خيارا على الإطلاق. مصر واليونان يجددان رفضهما اتفاقية ليبيا مع تركيا بشأن النفط والغاز. السلام عليكم ورحمة الله. أعلنت وزارة الصحة مواصلتها جهود السيطرة على مرض السل لتحقيق أهداف التنمية المستدامة. أوضحت مسؤول مكافحة مرض السل في الوزارة الممرضة هوة نجوسي لوكالة الأنباء الإريترية بلوغ شفاء مرض السل نسبة 92% في الفترة من 2017 وحتى 2021. وذكرت إن مرض السل الذي ينتقل من الإنسان إلى الإنسان عبر العطس والكحة والتنفس بالفم والأنف يصيب 80% الرئة و20% أجزاء أخرى من الجسد، ويتطلب بذل مزيد من الجهد للعثور على المرضى الذين لم يذهبوا إلى المؤسسات الصحية. وأشارت إلى تنظيم تدريب للأطباء بإشراف خبراء من الخارج من 19 وحتى 23 من أكتوبر على مستوى البلاد بهدف تنشيط أعمال مكافحة مرض السل، داعية المواطنين للتوجه إلى أقرب مؤسسة صحية إذا ظهرت أعراض المرض وتناول الوصفات الدوائية المقررة من الطبيب. تجدر الإشارة إلى أن وزارة الصحة أقامت عام 2011 مشفى علاج مرض للمرضى الذين خلق فيهم مقاومة قوية للأدوية. يساهم حفيري مهداف وقبقبه في مديرية أفعبت بدور كبير في ضمان مياه الشرب والسقي. شيدت وزارة الزراعة الحفيرين قبل عامين بكلفة بلغت 9 ملايين نقفة، ويتوقع توفيره المياه حتى موسم الأمطار القادم. وأوضح السكان معاناتهم السابقة للحصول على المياه قبل بناء الحفيرين والذهاب مسافات بعيدة لجلب المياه، معربين عن الارتياح لحصولهم على المياه عن قرب. ودعا خبير حماية التربة والمياه المهندس كفلاير الزنيه القيام بأنشطة نفير لحماية الحفائر من الطمي. ينتقل إلى الضاحيتين حوالي 13,000 مواطن من الرحل إلى جانب السكان الدائمين. خلقت حضانة الأطفال المبنية في مستشفى كرن الإقليمي المرجعي ارتياحا عارما وسط الأمهات الموظفات في المستشفى. وذكر المدير الطبي لمستشفى كرن الإقليمي المرجعي الدكتور يافيت هيلا ميكائيل في مراسم التدشين التي جرت في 7 من أكتوبر إن 66% من أصل 441 كادرا صحيا يعمل في المستشفى هن من السيدات، مشيرا إلى أنهن كن يعانين من مشكلة ترك أطفالهن الذين لم يبلغوا سن التعليم في المنزل، وإن الحضانة المشيدة تساهم في التقليل من تلك المشكلة. وقال مسؤول فرع الصحة في إقليم عنسب الدكتور كسة برهان سلمون إن الحضانة تسهم بفعالية في رعاية الأمهات الموظفات لأطفالهن وإنجاز مهامهن المهنية بأريحية، مشيدا بالخطوة البناءة التي اتخذتها إدارة المستشفى. أوضحت الأمهات الموظفات في المستشفى بأن الحضانة ساعدتهن على متابعة أطفالهن إلى جانب تنفيذ مهامهن العملية عن كثب، مناشدات المؤسسات الأخرى لاتخاذ خطوات مماثلة بهدف التقليل من التحديات التي تواجه الأمهات الموظفات. وقال مسؤول قسم الخدمات الاجتماعية في الإقليم السيد تسفازين قرماي إن مكانة حضانة الأطفال في مكان العمل مهمة جدا، لذلك ينبغي إدخالها في كافة المؤسسات الحكومية. نظم في الفترة من الأول وحتى 6 من أكتوبر في مديرية مندفرة بالإقليم الجنوبي سمينارا حول ترسيخ القيم المجتمعية والثورية على الشباب والطلاب.
وقدم في السمينار الذي شارك فيه حوالي 5000 طالب من المرحلتين المتوسطة والثانوية تاريخ تنظيم الشباب الإريتري، وخاصة تاريخ الاتحاد الوطني لشباب وطلبة إريتريا، وكذا الشباب والوطن والتحديات والعدائيات والجهود الحثيثة المبذولة لتجاوزها قبل وبعد الاستقلال، وكذلك دور القيم المجتمعية والجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة لتنشئة وتوعية أجيال وفية ومثقفة. وذكر مسؤول الشباب في الإقليم السيد قرماي قبرو إن الشباب الإريتري الواعي المتسلح بالوطنية والوفاء الذي ظل ولا زال يلعب دورا رائدا ومهما في المراحل العصيبة هو الساعي إلى تأكيد الأمن الوطني وسلامته وتطور المجتمع، موضحا سريان أعمال جادة لرفع الوعي العالي والثقافة السياسية العالية. وأشار إلى أهمية العمل المنسق لتنشئة الشباب وبنائهم جيدا لتنفيذ متطلبات الوطن، ومن أجل إنجاح ذلك يتم الدفع بالدورات المهنية بقوة. وتوضح المعلومات الواردة بتنظيم سمينارات مماثلة في كافة مديريات الإقليم الجنوبي. نفق حوت جرفته الأمواج في 8 أكتوبر على شاطئ جزيرة فاطمة على بعد 16 كيلومترا من مدينة عصب، يبلغ طول الحوت 11 مترا وعرض 5 أمتار. وأفاد مكتب وزارة الثروة البحرية في إقليم جنوب البحر الأحمر توقعه بأن يكون الاصطدام بالسفن سبب نفوق الحوت لتحرك السفن التجارية بكثرة في الممر. يقوم سكان 4 ضواحي في مديرية ماي عيني بصيانة طريق ماي عيني كوعتيت. وأوضح مسؤول التنمية الاقتصادية في المديرية سيد سمر الفساعي إن العمل يشمل إزالة الصخور المنحدرة من الجبال وصيانة المواقع المنجرفة من الطريق جراء السيول. وذكر السكان إن الطريق مهم في حياتهم اليومية ويسعون لصيانته في أقصر وقت. بعد الفاصل سيداتي وسادتي أعود بالأخبار الخارجية. أعلن الرئيس النيجيري محمد بوخاري عن مصرع 76 شخصا عندما غرق قاربهم في ولاية أنامبرا بجنوب شرقي نيجيريا. وأشارت التقارير إلى أن القارب الذي غرق في نهر النيجر كان يقل نحو 85 شخصا، مشيرة إلى أنه كان محملا بما يفوق قدرته الاستيعابية في النهر. وقال مكتب الرئيس النيجيري في بيان أن القارب الذي كان على ما يبدو يقل 85 شخصا يعتقد أنه انقلب في أعقاب فيضانات في منطقة أوغبارو بولاية أنامبرا. وخدمات الطوارئ أكدت أن عدد القتلى بلغ 76 وفقا لوكالة فرانس بريس. يشار إلى أن 29 من ولايات نيجيريا أو 29 من ولايات نيجيريا 36 تشهد فيضانات كبرى، وأنامبرا هي إحدى ولايات نيجيريا التي اجتاحتها فيضانات شديدة منذ بداية موسم الخريف. أعلنت رئيسة تايوان تساي إنغوين أن المواجهة العسكرية في مضيق تايوان ليست خيارا على الإطلاق، حيث دعت الصين إلى احترام سيادة تايبيه. ونقلت صحيفة فوكس تايوان المحلية عنوان قولها في كلمة ألقتها في تايبيه بمناسبة العيد الوطني 111 لجمهورية الصين: إن السلام والاستقرار في مضيق تايوان هو أساس تنمية العلاقات عبر المضيق. ومع رفع القيود المفروضة على الحدود بسبب فيروس كورونا، قالت الرئيسة تساي إن تايوان تتطلع إلى استئناف التبادلات الشعبية عبر المضيق، والتي تعتقد أنها ستساعد في تخفيف التوترات. كما شددت على موقف حكومتها بأنها مستعدة لإيجاد ترتيب مقبول للطرفين لدعم السلام والاستقرار، بشرط أن يكون هناك عقلانية ومساواة واحترام متبادل مع بكين. اعتبر وزيرا خارجية مصر واليونان أن مذكرة التفاهم الموقعة بين ليبيا وتركيا بشأن التنقيب عن النفط والغاز في المتوسط غير قانونية. وقال وزير الخارجية اليوناني نيكولاس دينياس خلال زيارة للقاهرة إن الاتفاقية تهدد الاستقرار والأمن في البحر المتوسط. وأضاف أن طرابلس لا تتمتع بالسيادة على هذه المنطقة التي وقعت اتفاقية التنقيب فيها، مؤكدا أنها غير قانونية وغير مقبولة. من جهته شدد وزير الخارجية المصري سامح شكري على أن حكومة طرابلس المنتهية ولايتها ليست لديها الشرعية لتوقيع مثل هذه الاتفاقيات.
وتتنافس حكومتان على السلطة في ليبيا منذ مارس. الأولى هي حكومة طرابلس التي ولدت عام 2021 كجزء من عملية سلام برعاية الأمم المتحدة، والثانية يقودها منذ مارس وزير الداخلية السابق فتحي باشاقة بدعم من خليفة حفتر. توفي 22 شخصا واعتبر أكثر من 50 في إعداد المفقودين في انزلاق تربة في مدينة لاس تيخيرياس الصناعية الواقعة على بعد 70 كيلومترا جنوب غربي كاراكاس، على ما أعلنت نائبة الرئيس الفنزويلي ديلسي رودريغيز. وكانت الأمطار الغزيرة المتواصلة منذ أسابيع تسببت سابقا بمقتل 13 شخصا في أرجاء البلاد، ويشارك نحو 1000 شخص في عمليات الإنقاذ، على ما أفاد وزير الداخلية والعدل ريميخيو سيبايوس لوكالة فرانس بريس، وتفقد الوزير المكان للوقوف على الأضرار. أختم هذه النشرة بتذكير بالعناوين. جهود للسيطرة على مرض السل. امتلاء حفائر أفعبت بالمياه. نفوق حوت في جزيرة فاطمة. رئيس نيجيريا يشير إلى مقتل أكثر من 70 قتيلا جراء غرق قارب. رئيسة تايوان تقول إن المواجهة العسكرية مع الصين ليست خيارا على الإطلاق. مصر واليونان يجددان رفضهما اتفاقية ليبيا مع تركيا بشأن النفط والغاز. انتهت نشرة أخبار المساء قدمتها لحضراتكم من الفضائية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله.